السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. خوا خوا مغرب جزائر ماشي عداوة. خوا خوا ماشي عداوة. دمنا عربي مغربي جزائري. دمنا عربي مغربي جزائري. خوا خوا ماشي عداوة. خوا خوا ماشي عداوة. خوا خوا ماشي عداوة. ماشي عداوة. الله يحفظك ان شاء الله. اللي يربح مبروك عليه اخويا. الله يحفظك. هذه الأجواء الحبية التي نريدها دائما بين الجماهير الجزائرية والمغربية وكل الجماهير العربية المنتخباتها مشاركة في كأس العرب قطر 2021. سنقترب الآن من المواجهة المرتقبة على الصعيد الكروي، الصعيد الرياضي، على الصعيد الندية والتنافسية، وقيمة وعراقة المنتخبين الكبيرين على المستوى العربي أو الأفريقي، المنتخب الجزائري والمغربي. دعونا نستمع إلى مجيد بوقرة وكذلك حسين عموتة ماذا قال قبل هذه المواجهة بين الشقيقين. Oui, sur du long terme, plus on approche la finale, plus l'aspect fraîcheur physique est importante. Mais après, voilà, lors des derbies, généralement, tout sera focus sur l'état d'esprit. Et généralement, quand on a envie, quand on veut se surpasser, on peut justement surpasser ce manque physique s'il a lieu d'être. Mais alhamdoulilah, je pense que les joueurs ont très bien récupéré. Et comme je l'ai dit tout à l'heure, les 3 jours entre chaque match, je pense qu'on va faire la différence. Donc voilà. Ensuite, pour l'équipe du Maroc, oui, une équipe qui performe depuis plusieurs années avec l'entraîneur Hamouda. Voilà, ils ont gagné 2 CHAN. C'est une équipe qui se connaît bien, qui a l'habitude de jouer ensemble. Des joueurs quasiment tous évoluent dans le championnat local. Voilà, ça c'est une équipe qui n'a pas concédé de but, qui a marqué beaucoup de buts, un peu comme nous. Donc c'est pour ça que je vous ai dit tout à l'heure, ça va être un super match. On va avoir 2 grandes nations de football africaines, du Maghreb, avec des équipes joueuses, techniques, avec beaucoup d'envie. Donc tout est là, Inch'Allah, pour faire un bon match et puis que le meilleur gagne. انا اللي كنتمنى هو انه ان شاء الله المستوى ديال هذه المقابله يكون مستوى اللي هو يعني رفيع جدا. حنا تنعرفوا يعني الكره متشابهه يعني في ما بين المغرب، الجزائر، تونس ومصر. اللي هو اهم هو اننا ان شاء الله في نهايه المقابله سنهنئ الفائز وسنتمنى له يعني كل التوفيق بشكل جيد، على اساس اننا نقدموا مستوى طيب. كيف ما بدينا هذه البطوله يعني بقوه ان شاء الله ننهيوها يعني بقوه. المنتخب الجزائري انا قلت قبل قليل انه يضم تقريبا 5 ديال العناصر اللي هي مع المنتخب الاول اللي هي يعني بطله يعني افريقيا. كاين الامكانيات التقنيه ديال واحد المجموعه ديال اللاعبين، خاصه اللاعبين يعني في الهجوم، امكانيات اللي هي كبيره جدا. وبالتالي تنظن انه الفريق اللي هو متكامل ويستحق ان ينافس هو على هذه البطوله هذه، باعتبار انه عنده امكانيات اللي هي كبيره. اللي هو اهم انا بالنسبه لنا هو انه النجاح هذه البطوله هذه هو انه تكون مقابله ترتقي للمستوى ديالها يعني المطلوب، واللي انجح هذه البطوله واللي الظهور يعني بالمستوى يشرف الكره المغربيه والجزائريه. نحن سنبذل يعني ما بجهدنا ان شاء الله باش نكونوا متواجدين في النصف النهائي، ولكن كره القدم يعني لها حساباتها، لها ظروفها الخاصه في كل مقابله. وبالتالي ان شاء الله احنا سننتبه للجزئيات اللي ممكن تقربنا يعني للنصف النهائي. ما لفت انتباهي مشاهدينا الكرام صابر من تصريحات بوقرة وكذلك عموتة هو تبادل الاحترام بين المدربين واعتراف المدربين بقوة المنافس، وأن كلا المدربين يركزان على 90 دقيقة على هدف مشروع لكلا المنتخبين، ولم يتطرقا لأي شيء سلبي مثل ما يروج في وسائل التواصل الاجتماعي، والذي نحن ضده تماما. لأن مثل ما قالت الجماهير قبل لحظات، مش أو لو ما فهمتش نترجم لك أنا، خاوة مش عداوة، مفهومة.
خاوة مش أخوة مش يا عيني أعداء. عليك يا عبد العزيز، رجع لك الشوط الثاني. صابر. أصدقاء في النهاية مش أعداء إن شاء الله. وتصريحات محترمة جدا من اثنين مدربين كفاءات كبيرة جدا، وكلاهما يدرك أن المباراة ستحسم وتنتهي داخل أرض الملعب ما بين فريق كل منهما لديه سلاح الخبرة في المنتخب الجزائري والانسجام داخل المنتخب المغربي. عندنا عناصر جوه المنتخب الجزائري تملك من الخبرات، لعيبه مخضرمه. أبديت إعجابك بالجمهور الجزائري، وأكدت أن المنتخب الجزائري حيروح للمباراة النهائية من تقريبا من أول حلقة أو من ثاني حلقة. يعني أنت حتمثل اليوم الطرف الجزائري، لأنك أنت حتمثل الطرف المغربي، هذا منتهي مش محتاج لي سؤال. وأن المنتخب المغربي حيفوز على نظيره الجزائري، هذا من وجهة نظرك أكيد 100%. سؤالي لكما، لماذا حيفوز المنتخب المغربي على المنتخب الجزائري في مواجهة الغد، ولماذا المنتخب الجزائري سيفوز على شقيقه المغربي في مباراة الغد؟ وتفضلوا الكلمة ليكم، وانا وصابر حننسحبوا انسحاب تكتيكي ومين بيتكلم الأول، كل واحد تفاهموا مع بعضكم. لا مهند لابد أن ننطلق من فرضية أو من حتمية حتى. طيب أنا عندي شيء ثاني، شيء ثاني، لأن هي المواجهة قوية كرويا، دائما كرويا، لأن بعيد عن الفتنة، وما نحبش الفتنة وما نحبش السلبية. باختصار عشان ما نلفش وندور. شو رايكم نعطيكم 60 ثانية بالتوقيت، بالتايم، بالثانية، ونشوف ليش انت المنتخب المغربي حيفوز وليش يا عبد العزيز المنتخب الجزائري حيفوز. اتفقنا؟ 60 جاهزين شباب؟ جاهز معز؟ بسم الله. الأول مين؟ المغرب ولا الجزائر؟ واحد. ها؟ خليني ابدا. لا حطيتني في موقف محرج الحين. خليني ابدا الاول، لاني انا اتوقع الجزائر تفوز. ما هو الاول يقول متوقع المغرب تفوز. انا اعتقد انها مباراه المغرب. اعتقد. طيب صابر افصل انت. انا اعتقد انها مباراه المغرب. مباراه المغرب. مين يتكلم؟ لحظه، احنا عندنا مشكله ثانيه. احنا عندنا مشكله مين يبدا، مش مشكله مين يفوز. ما هو ده لا، مش انا بقولش مين اللي يفوز. طيب. مباراه المغرب، المباراه الاسم الاول اللي بيتحط اسم المغرب. فبالتالي نبتدي بالمغرب، نبتدي ببدر الدين تقصد. او ضد انا الجزائر. اقترح نبدا بصديقنا الجميل بدر. طيب 60 ثانيه مع عبد العزيز الغيامه، عكس التوقعات. شوف، انا اعتقد من الظلم ان يلتقي المنتخبان في هذا الدور. أنا أعتقد خسارة للبطولة أن يلتقي هذين المنتخبين في هذا الدور الحاسم. أعتقد أن نهائي مبكر لبطولة كأس العرب. أقوى المنتخبين وجهة نظري. لماذا حتفوز الجزائر؟ تفوز الجزائر لأن تصريحات المدرب بصراحة أنا عجبتني. مركز بشكل كثير على الناحية الذهنية. هذه المباريات تحسمها دائما التركيز الذهني، يركزها يحسمها الحضور العالي من اللاعبين في الملعب. انا اعتقد ان المنتخب ان مجيد بوقرة درس بشكل عالي جدا ودقيق جدا المنتخب المغربي، خاصه انه تحدث كثير عن المنتخب المغربي واشاداته بحسين عموته. انتهى التوقيت للصحفي السعودي الهويه الجزائري المحب في هذه الأمسية عبد العزيز الغيامة. 1 2 3 فيفا الجيري، ديما مغرب مع استاذ بدر الدين. تفضل 60 ثانية. شوف، انا شخصيا اتوقع ان تكون مباراه قويه ما في ذلك ادنى شك، لانها واحده من المباريات المثيره في هذه البطوله، تجمع بين منتخبين. انا اعتقد ان الذي سيخرج من هذه المباراه ستخسره البطوله، هذا بدون تاكيد. بالنسبه للمنتخب المغربي، انا اعتبر على انه عنده كثير من نقاط القوه التي يمكن ان يرتكز عليها في بناء تقدمه او اسبقيته او افضليته في مباراه مع الجزائر، مع احترامي المطلق للمنتخب الجزائري كفرديات. المنتخب المغربي عنده هويه لعب نراها جيدا، عنده اداء جماعي سلس جدا، عنده بنك بدلاء على اعلى مستوى، بحيث يمكن ان نتوقع من الان من سيلعب اساسيا، ولكن بنك البدلاء في متغيرات، في حلول، في اشياء كثيره يمكن تعطي لحسين عموته انه يخرج ان شاء الله منتصر في هذه المباراه ليذهب لملاقاه شقيقي القطري في نصف النهائي. 3 ثواني، ثانيتين، ثانية، خلص توقيت، واثق من نفسه. صابر، مين أقنعك أكثر؟ بدر الدين أو عبد العزيز؟ لا انت سؤال مش متوقع، صح؟ خالص، انت غدار.
طيب هنا الاثاره. لا هم بدأوا الاثنين بداية يعني هادية جدا وإشادة بالمنافس. أنا توقعت إنه هيكون في أكشن أكتر من كده، إنما مين اللي مقنع أكتر داخل أرض الملعب هو السؤال المفروض يكون كده عشان ما ادخلش في صدام مع بنفس الطريقة يعني لو أجبت أن المغرب أقرب للفوز معناها أنت أقنعك بدر الدين، ولو الجزائر أقرب للفوز يعني أقنعك عبد العزيز. ممكن أتكلم جدا دقيقة، يعني مو بدقيقة. كم ثانية عايز؟ نعطيك بالثواني. كم ثانية؟ لا الثواني بطول. لا 20 يكفوك 20 يعني 30 شو 30 ثانية شباب بالله 30 ثانية لأخونا عبد العزيز الغيامة. شوف تعليق على كلام الزميل العزيز الأستاذ بدر، تحدث عن المنتخب المغربي إن أنا وجهة نظري المنتخب المغربي كمهارات أفضل من المنتخب الجزائري كمهارات، لكن أنا أعتقد أن الروح الجزائرية، أن روح العطاء في الملعب، الإصرار والرغبة، الحس العالي جدا في مسألة أهمية أنك تنتصر وتحقق نتيجة إيجابية، هذه ستكون حاضرة جدا في أذهان لعيبة المنتخب الجزائري، وأنا أعتقد أني سأكون معهم قلبا وقالبا طوال المباراة. وأنا سأخذ 30 ثانية بتاعتي. حقك طبعا إذا أعطيتي 30 ثانية حقك الشرعي، وتفضل أعطوه 32 ثانية وثلث. شو رايك فيها؟ شكرا جزيلا، انت مهند معي من اول حلقه. لكي ولا 32 طبعا لكي ادعم ما قلته، انه المنتخب المغربي قوته لا تكمن فقط في المهارات الفرديه، هذا صحيح، ولكن تكمن ايضا في ادائه الجماعي وايضا في روحه القتاليه. هذا المنتخب لا ننسى على انه ذهب وربح مرتين بطولة إفريقيا اللاعبين المحليين بحصص عريضة جدا، وجاء هنا إلى كأس العرب وأكد هذا الأمر بحيث أنه فاز بالرباعيات وكلنا يذكرها. المنتخب المغربي أعتقد اليوم عنده الإمكانيات الكثيرة. أعطيتك ثانيتين أكثر منها مصر. أنا خلاص إضافة، أنا بس عندي الجزئية الفارق الوحيد، أنا مش طيب شايف كم ثانية عايز أنت؟ لا ما فيش كلمتين. انا مش شايف اي فوارق ما بين المنتخبين. الحقيقه الفارق الوحيد اللي ممكن يحدث في الجانب البدني، لانه المنتخب المغربي وده جزئيه ما تطرقش لها الزميلين، الجانب البدني المنتخب المغربي اراح لاعبيه في المباراه الثالثه عكس المنتخب الجزائري اللي خاض مباراه قويه جدا امام المنتخب المصري. ده ممكن الحاجه الوحيده اللي ترجح كفه انا ما تكلمتش على هذه الجزئيه لانه في ذاكرتي مهند عدد من المباريات كانت فيها فرق لم تشرك فريقها الاساسي في المباراه الثالثه، ولعبت مع فرق كانت منهكه في المباراه الثالثه ومع ذلك خسرت. مثل قطر لم تشرك في المباراه الثالثه. لا مش بطوله كاس العالم، في البطولات السابقه. ده الاستثناء، انما القاعده يمكن انه الان العمل الفيزيولوجي الاسترجاعي في اللياقة البدنية أصبح عنصر قوي جدا في المنظومة الفنية ومنظومة العمل تاع الإطار الفني. فإذا 3 أيام أنا أتصور بالنسبة للمنتخب الجزائري كافي ليسترجع كل مؤهلاته البدنية. أستاذ بدر عندي سؤال. تفضل. في الدور الحاسم الآسيوي الأفريقي هل محتمل يكون في لقاء بين المغرب والجزائر؟ لا أبدا، ما راح يكون. لا راح يكون مع المصري. إياك يعني في السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.